قبل ما نبدأ خليك سامع للنهاية، علشان اللي هتسمعه مش قصة جريمة وبس. دي حكاية بيت اتقفل على الصريخ، وأم وقفت تحرس الموت. عروسة دخلت بيت جوزها علشان تعيش وخرجت منه ملف في الطب الشرعي. النهاردة مش بنتكلم عن متهم واحد، لا، النهاردة بنتكلم عن أم حاكمها ضميرها قبل ما تتحاكم في المحكمة. محاكمة والدة المتهم بقتل عروس المنوفية. عروسة المنوفية حسب تقرير الطب الشرعي المبدئي انها ماتت مقتولة، وتقرير الطب الشرعي اللي طلع مؤخرا مش مجرد ورقة رسمية بتثبت القتل. التقرير ده بيحكي فيلم رعب، فيلم بيقول ان البنت دي ما كانتش موتها سهلة، موتها ما كانش بسيط. فيلم بيقول انها اتعذبت، اتضربت، اترفست واتركلت بضربات متوحشة. مش بس كده، ده القاتل المفروض ان هو جوزها كانت ضرباته متقنة، مقصودة وموجهة لبطنها عشان ما يقتلهاش هي بس، عشان يقتلها هي والجنين اللي كان لسه عيل في بطنها. يعني المجرم قتل نفسين بدم بارد، وكل ده حصل بمشاركة الأم اللي قفلت الباب على الضحية علشان ابنها يخلص عليها براحته وفي هدوء. اللي عملته الست دي مش مجرد تستر على ابنها، لأ، دي كانت شريكة معاه في تنفيذ الجريمة بقلب ميت، حتى لو ما عملتش أي حاجة غير إن هي تحاول بس تضلل العدالة بأسلوبها اللي الناس كلها شافته وقالوا إنها ست كدابة. حتى لما حاولت تخلي جيرانها يشهدوا زور فشلت، وكلهم قالوا الحق. قالوا إن هم سمعوا صريخ العروسة وجريوا عشان يلحقوها ويدخلوا البيت وينجدوها، لكن مين اللي وقف في وشهم؟ الأم المجرمة اللي وقفت على الباب تمنع الجيران إنهم يدخلوا ويشوفوا ابنها وهو بيخلص على بنت الناس، وقالت لهم نصا: ده واحد بيربي مراته. يعني هي اللي ادت الإشارة الخضراء لابنها يكمل جريمته، وكانت هي الحارس اللي ضمن إن محدش هينقذ الضحية. دي لو كان في صدرها قلب إنسان فبالتأكيد الست دي طلعته من صدرها من زمان. بس الفجور الحقيقي مش في مشاركتها في جريمة القتل بس، لا، الفجور الأكبر إنها بعد ما ابنها خلاص موت البنت راحت اسم الشرطة وبكل بجاحة علشان تعمل محضر. تقدر تتخيل وقاح أكتر من كده؟ بدل ما تسلم ابنها أو حتى تندم، راحت تبلغ عن أهل العروسة واتهمتهم إنهم هم اللي اعتدوا عليهم وكانوا عايزين يولعوا في بيتها. الست دي بدل ما تتكسف قالت للضابط وبكل برود: أنا عايز أعمل محضر قصاد المحضر بتاعهم. يا جماعة، دي مش مجرد ست تكذب، دي تجسيد للشر نفسه. وأنا أظن إن اللي يعمل كده يستاهل أقصى عقوبة، مش عشان القتل وبس، ولكن عشان قلبها اللي بقى كتلة من الجمود، حتة حجر، والكذب والافتراء على بنت ضعيفة ومسالمة كان كل همها إن هي تعيش، هي مجرد تعيش. النداء الأخير لمن يهمه الأمر: نحن نطالب بمحاكمة والدة المتهم بقتل عروس المنوفية، عايزين محاكمة سريعة. الأم دي لازم تتحاسب، لازم تكون عبرة عشان روح العروسة وروح جنينها يعرفوا يرتاحوا، واحنا كمان نعرف نرتاح. اللي حصل لعروس المنوفية قصة رعب، بس قصة رعب مش خيالية، قصة رعب حقيقية وممكن تحصل وبتحصل. ممكن تحصل لأمك، لأختك، لقريبتك، لبنتك، ممكن تحصل لأي حد. لو موقفناش وخلينا الست دي وابنها واللي زيها واللي يفكر ان هو يعمل كده يبقى عبرة، ما تستبعدش ان بكرة القصة الجديدة تكون عندك وفي بيتك. ولحد هنا مع حكاية نوح، سلام.